خليني أسألك سؤال، أنت بتختار مستقبلك ولا بتعيش اللي مكتوب لك؟ شباب ركزوا معي، نصيحة رومانسية. من أجمل العبارات اللي ممكن تحكيها للبنت اللي بتحبها هي إحنا انخلقنا لبعض، أنا كان قدري أكون معك. قدرك يعني أنت ما اخترت إنك تحبها. هل هذا بيعني إنه حبها مفروض عليك؟ هل في إشي اسمه قدر؟ وهل أنت مسير بقدر مكتوب إلك أم إنك مخير وعندك إرادة حرة؟ تعال نعمل هاي التجربة الفكرية. إذا خيرتك ما بين صحن فيه ملوخية وصحن تاني فيه شاورما دبل بالمايونيز، أي واحد بتختار؟ الاثنين؟ لا لازم تختار واحد. أنا صراحة بحب الاثنين، فلو سمحت لا تخيرني بينهم. إذا كنت مخير فالأكلة اللي رح تختارها أنت اخترتها بكامل إرادتك، وكان بإمكانك تختار أي شيء تاني لأنك حر. لكن إذا كنت مسير الأكلة اللي رح تختارها كان لا يمكنك إلا أنك تختارها هي. أنت مش حر وما بتقدر تعمل إلا اللي مكتوب لك أو اللي أنت مسير إنك تعمله. خليني أسألك مرة تانية، هل أنت مسير ولا مخير؟ قبل ما نجاوب على السؤال ما تنسى تعمل لايك وسبسكرايب وتضغط على زر الجرس حتى توصلك الحلقة أول ما ننزلها. برضو اعمل شير عشان تعمل فائدة. في نوعين من الناس ممكن يحكوا انهم مسيرين. النوع الاول بيشوفوا انهم مسيرين لانهم بيعتقدوا بان الله يتحكم فيهم. هاي النظرة بنسميها التسيير الالهي او theological determinism. فمثلا لو دخلت على محل حتى تشتري تي شيرت وشفت تي شيرت من بعيد حمراء وحبيتها ورحت اشتريتها، انت اشتريت هاي التي شيرت بالضبط وحبيتها وشفتها اصلا انه هاي كانت مشيئة الله لك. انت ما كانش عندك اي قرار في الموضوع، انت فقط بتنفذ ما يشاءه الله لك، ليس لك أي مشيئة على الإطلاق. النوع الثاني من الناس بيأمنوا أنهم مسيرين لأنهم بيأمنوا بفلسفة الفيزيكاليزم اللي بتحكي بأنه الإنسان مجرد مادة. هاي النظرة بتتسمى التسيير السببي أو الكوزال ديترمينيزم. إذا كنت أنت فقط مادة فمعناته مشاعرك وأفكارك وقراراتك هي نتائج التفاعلات المادة في دماغك، والمادة المكونة لدماغك بتطيع قوانين الطبيعة بشكل ضروري زي البحر أو النهر أو البركان. مستحيل للمادة إنها تكسر قوانين الطبيعة. يعني مثلا من المستحيل إنه يجي ذرة أكسجين كان حاطط عينه على ذرة كربون من فترة فيروح كاسر قوانين الطبيعة حتى يعمل لحاله جو ويلفت انتباهها. عشان هيك انت لم تختار افكارك ولا قراراتك، انت فقط تفعل ما تمليه مادتك الدماغيه وتفاعلاتها عليك، انت مجرد روبوت بيولوجي. التسيير السببي والتسيير اللاهوتي مع انهم بيختلفوا بعضهم عن بعض، لانه واحده بتحكي بانه المسير هو الله والاخرى بتحكي بانه المسير هو الماده، الا انهم التنتين بيشتركوا بنفس المشاكل الفلسفيه. لانه في اللحظه اللي بتحكي فيها بانه الانسان ما عنده حريه اراده بتحمل نفسك اعباء فكريه ووجوديه انا لا اعتقد انك قدها. خلينا نحكيهم واحده واحده. اولا، نظريات التسيير تسرق من العقل قدرته في البحث عن الحقيقة. لو أفكارك هي عبارة عن نتائج حتمية لتحرك المادة في دماغك، معناته أنت ما بتختار أفكارك. كيمياء دماغك حكت لك إنك مسير، وأنا كيمياء دماغي حكت لي إني مخير. هل كيمياء دماغك مثلا أحسن من كيمياء دماغي؟ ولو حكيت لي بأنه كيمياء دماغك أحسن من كيمياء دماغي، مين حكى لك هذا الحكي؟ كيمياء دماغك؟ شفت المشكلة؟ التسيير يا سيدي يحول دور العقل من باحث حر عن الحقيقة إلى شاشة عرض تعرض ما يمليه عليها محرك كيميائي أعمى. ثانيا، التسيير يلغي مسؤولية الإنسان الأخلاقية. هذا يعني بأنه لا يمكنك محاسبة أي إنسان على شيء غير أخلاقي. المغتصب والمتحرش بالأطفال والقاتل كلهم مساكين مسلوبين الإرادة، ما لهمش إيد باللي بيعملوه. شو ذنب الإنسان إذا كانت أفعالنا هي نتائج حتمية للكيمياء الدماغية؟ تخيل معي هذا المشهد المرعب اللي بينتج من هذا الكلام. نظرية التسيير تعمل كل القوانين والأنظمة القضائية أنظمة غير عقلانية، لأنه هاي الأنظمة تريد أن تحاسب كيمياء دماغ عمياء في التفريق ما بين الصح والخطأ، وتفترض بأن الروبوت البيولوجي اللي بنسميه إنسان قادر أن يميز ما بين الخير والشر. ثالثا، لو كنت مصدق بالتسيير الإلهي، لو أنت مصدق بأن الله بيتحكم في مشيئة الإنسان وبيقرر له شو يعمل وشو ما يعمل، هذا بيعني بأن الله يصبح المسؤول المباشر عن خير الإنسان وعن شره. النساء اللي عانوا من أذية مغتصب أو متحرش، الأطفال اللي انتهت حياتهم بأبشع الطرق على أيدي قتالين مجرمين، ملايين البشر اللي أعدموا بالمذابح الجماعية وماتوا. إذا كان الإنسان لا يمتلك حرية إرادة يكون المسؤول المباشر والله. لكن شو هذا التناقض الهائل؟ إنه نحكي إنه نفس
الكائن اللي دفع القاتل أو المغتصب إنه يعمل هاي الأعمال المشينة راح هو نفسه يحاسب هاي الأشخاص في يوم من الأيام. وشو هذا التضاد اللي لا يمكن للعقل أن يتحمله لما نحكي بأن الله يحب الإنسان لكن في نفس الوقت يريد له الأذية؟ من المستحيل أن يكون هذا التصور هو تصور صحيح عن الله. خليني أحكي لك يا صديقي أنك لو أنت مسيحي لا يمكنك أن تستمر في مسيحيتك وتؤمن أنك مسير، لأن التسيير لا يتفق على الإطلاق مع نظرة الكتاب المقدس لمسؤولية الإنسان الأخلاقية، ولا يتفق على الإطلاق مع شخصية الله المعلن عنها في الكتاب المقدس أنه يكره الشر ولا يفعله. الخلاصة يا صديقي، أو الزتونة زي ما بيحكوا أصحاب المصريين، نظريات التسيير على الأغلب غير صحيحة. فاستمتع بالقدرة العظيمة اللي بنسميها حرية إرادة، لكن تذكر أنه مع القدرة العظيمة تأتي مسؤولية عظيمة. مشاهدينا، للي منكم حب الحلقة اعمل لايك، وللي ما حب الحلقة اعمل ديسلايك، لكن في الحالتين بشجعك تعمل سبسكرايب لأنه ممكن تيجي حلقات في المستقبل تعجبك. مشاهدينا، نشكركم على حسن متابعتكم ونراكم في الحلقة القادمة.